السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا بألف بخير. الفيديو تاع اليوم كما شفتوا في العنوان هو علاج يعني ما هو علاج تاع الكحة، البلغم، لا غريب كما احنا نقولوا، الفلو، كذلك علاج الاكياس الجلديه، يعني الاكياس المائيه اللي تجيك في الجسم في اي مكان. العلاجات اللي راني ماشي نعطيهم لكم اليوم هي علاجات تقريبا كلها طبيعيه ومجربه ومضمونه 100%، يعني عن تجربتي الخاصه او العائله. هذه شحال وانا نقول نعمل هذا الفيديو على وقيله بلوس دو 6 موا ولا غالب عاد اليوم جاء نهارو. المهم هادو الوصفات كاين اللي منكم يعرفهم بوتيتر نسبه كبيره اللي يعرفهم، وكاين اللي ممكن كذلك اللي اول مره يعرفهم، لكن ناكد لكم ونعاود وان شاء الله وباذن الله هذه الوصفات راح ليكم مصاب اي شيء من هادو الاشياء راح يشفى عليهم. ما نطولش عليكم، نبداو ونشوفوا الوصفه الاولى. الوصفه الاولى وهي علاج الاكياس المائيه. بزاف يصنع هذا الشيء، يجي كيس ويمتلأ، يعني احنا كما نقولوا بالكيح بالماء، هذا كيكون ناتج عن ميكروبات يخرجهم الجسم ديالك. هذه الوصفه اللي نعطيها لكم هي وصفه قديمه، انا وحده استعملتها نعقل، جاني كيس كنت واقيلا كان عندي واحد 15 سنه ولا كنت صغيره نعقل، وسفريت به ومشيت عند الطبيب وعطاوني يباري وداك الكيس، يعني بطيت به حتى عطاوني هذا العلاج. والله لا في ليله خلاص، في ليله واحده استعملته، يعني صباح ما نتمأمنش. واش استعملنا؟ حاجه الاولى هي البصله بعد ما تقطعيها الى قطع، يعني اقليها في الزيت، البصله يعني هكذا قطع قليهم في الزيت. هذه الا كانت عندك الجلده تاع الكيس مازال ما طابتش، يعني ما زالت الجلده شويه غليظه ما طابتش وما عملتش هذاك الراس، يعني لازم تعملي هذه في الاول وهي البصله. بعد ما يعني تقليها وتسخن تحطيها على الجرح، هي راح تجيك سخونه لكن لازم تستحملي وتخليها فوق هذاك الكيس، يعني وغطيها وتبداي تزيري. علاش؟ باش هذاك البصل يمصلك شويه تاع السموم، وفي نفس الوقت هذيك الجلده يرطبها، يعني ويردك الجلده يعني خفيفه، وباش تنقدر كما احنا نقولوا تعمل الراس ولا تنتقب بكل سهوله. هذه بالنسبه الى كانت عاده ما عملتلكش هذاك الراس. من بعد هذه الاولى، بعد تعملي هكذا تمشي تجيبي العسل، من الاحسن يكون العسل الحر ولا هذا العسل الشفا. تجيبي العسل الشفا، وكذلك نجيبوا الزعتر. هاكم كامل تعرفوه، الزعتر عنده فوائد كبيره. الزعتر نرفد هكذا، نجيب قطن هكذا، تحليه تحطي فيه ملعقه تاع العسل لحساب الكيس اللي عندك، قطن كبير صغير، وتجيبي كذلك هكذا شويه هكذا تاع الزعتر وتحطيها هكذا، وتحطي هذا الخليط بالقطن تحطيه على الكيس، على احنا الكيس اللي راه عندك، وتزيري عليه وتغطي هذاك المكان. وان شاء الله وباذن الله يعني غدوه، انا بعد وحده الغدوه لقيت الكيس يعني اخوه وخرج لي كل شيء، يعني مصلي، لان هذا الفائده تاعه يمص كامل السموم وما يخليلكش الاثر، يعني يحاول يمص كامل السموم اللي كانوا في ديك المنطقه. وتزيدي تكرري العمليه يعني حتى نهار يومين ما كاش مشكل. علاش؟ باش تتاكدي باللي هذاك الكيس ما بقالكش يعني فيه السموم ولا الميكروبات الداخل، لان فائده العسل والزعتر هو انه يمص جميع السموم والميكروبات اللي تكون موجوده في هذاك الكيس المائي، وان شاء الله وباذن الله راح ترتاحي عليه. المهم كما قلت كي تستعملينها ما نجحش معك يومين لانها مضمونه وناجحه. انا بعد وحده نجحت معايا في اول تجربه، يعني نهار اللي عملته الغدوه خلاص، والحمد لله الى حد الان ما زادش ولا لي. هذه بالنسبه للعلاج الاول. العلاج الثاني هو فيما يخص الكحه او البلغم. كما راكم تعرفوا كامل، كان يقول لك العسل كذلك هذا معروف، تاكلي معلقه زوج الكحه تخفف عليك. زيت الزيتون، لكن كاين تاني بزاف اللي ما يقدر لهاش، وكاين كذلك
راكم كامل تعرفوه دبس التمر. هذا الدبس التمر عنده بزاف تاع الفوائد، سواء فقر الدم يا شوفي يعني في كما احنا نقولوا المفاصل، في الكحه، في الوزن اللي عندهم ناقصين في الميزان يحبوا يسمنوا ياكلوه، خصوصا المراه الحامل لازم كل يوم الصباح تاكل ملعقه زوج، لانه معروف على المراه الحامل تصاب بفقر الدم. عنده بزاف يعني نعيا ما نحكي لكم على الفوائد تاع دبس التمر ما يكملوش. يعني اللي ما يعرفوش هذه المعلومه نقول لهم هذا لازم يكون عندكم في البيت وما يخطاكمش. اما العلاج يعني اللي انا كذلك جربته مؤخرا، كانت فيها الكحه ما كانش تروح، حتى قالت لي صاحبتي هي فلسطينيه، قالت لي الحل الوحيد الا كي حبتها وتروح لك، وانا راحت لي سبحان الله راحت لي مباشره. وهي تعرفوها كامل الطحينه والطحينه كاين اللي تنباع عندهم واجده وكاين اللي ما تنباعش، واللي ما تنباعش راكم كامل تعرفوا تخدموها برك بالسمسم، يعني جنجلان بعد ما تحمصيه تزيدي معاه شويه ملعقه زوج تاع الدقيق، وتزيدي معاه الزيت، وتزيدي عاود تطحنيه للمره الثانيه، راح تتحصلي على هذه الطحينه. حنا تنباع عندنا واجده. واش تعملي انت؟ ما تحاوليش تاكلي الطحينه كامل، تحاولي ترفدي برك هذاك الزيت اللي يجي الفوق تاع الطحينه، هذا الزيت تاع السمسم، هذا الزيت تاكلي ملعقه زوج حتى 3. هو كاين اللي ما يقدلوش، ما انا ما قديتلوش، كليت ملعقه واحده برك والحمد لله، يعني راحت لي الكحه مباشره وما زادتش ولات. يعني ترفدي هذاك الزيت الفوقاني كما قلت لكم ديالها، وتاكلي شحال ما قديتي ملعقه زوج 3، ولا ما قديتيش تقدري تزيدي شويه الماء من موراها ما كاش مشكل. هذه يعني عن تجربتي انا الخاصه، كنت الكحه قريب شهر ما راحت ليش وسيختو في الليل تابطني ما تروحش. ملي عطاتني هذه الوصفه ويعني وشربت هكذا كما راني نقول لكم راحت لي الى حد الان ما ولاتش، وان شاء الله وباذن الله هذا الشيء تاع ربي. بيان سور نتوما تانيك اسيو تجربوها ورجعوا لي الخبر، لان الطحينه عندها بزاف تاع الفوائد. والوصفه الثالثه وهي على الفلو لاغري بالحمى ولا الكول، كل واحد كيفاش يسميها، خصوصا الموسم اللي انا فيه الحال راه يتبدل، خطره شويه سخانه خطره برد، كامل يسبنا هذاك الشيء. هنا نعطيكم هذه الوصفه وثاني هذه بزاف اللي يعرفوها، وهي واش نعملي. انا نربي هنا شويه تاع سنجيب الطبسي، نجيبو الجنجبيل ولا جنجر، حنا نقولوا له جنجر هنا جنجبيل، وتربيه لانه عنده بزاف حتى هو تاع الفوائد. هاني عملتها بالمقلوب جو كخوا وي تقدري تخدمي كميه كبيره وتوجديها، يعني تربيه وتعمريه هكذا في قاروره ولا قنديله وتخليها اكوطي في الثلاجه بيان سور، ولا تستعملي على حسب الكميه اللي راكي حابتها. انا نحاول نربي الدخلاني برك، ما هي حتى القشور وعنده فوائد كبيره جنجبيل. فوالا واش نجيب كذلك، نجيب الشاي وهي النعناع الاخضر من الافضل. انا برك راني ماشي نعمل لكم تجربه، راني عامله لابطون، لكن انتم تستعملوا النعناع الاخضر يعني النعناع الطبيعي. تكبي بيان سور الشاي تاعك ولا النعناع ديالك تكوني غليتيه مع الماء، ومن بعد نمشي نجيب ملعقه ولا حتى زوج تاع الجنجن نضيفهم مع الشاي ديالي، ونزيد معاه عصير الليمون. ونخلي الخليط ديالي حتى يبرد، يعني يدفى شويه عاد باش نشربوه. هذا ننصح به، يعني مي تشربيه تكوني في السرير ديالك راكي يعني خلاص ما تزيديش تنوضي وتغطي راسك، يعني تدفي راسك غايه الغايه وتشربي هذا ان شاء الله وباذن الله راح ترتاحي كذلك عليه. اما اللي ما يحبوش يخدموا، حنا ينباع عندنا هنا جاهز، وهو يجي بهذا الشكل جنجنتي، ويجي كذلك تعملي يعني واجد، هو برك تسخني الماء ولا تسخني الحليب
يجي الساشي هكذا، وتخليه يعني اما تغليهم للزوج اونصومبل ولا تحطيه برك وتخليه حتى يذوب هذاك اللي هنا تاع كما حنا نقولوا لو تي. هذا كذلك نفس الطريقه وتشربيه. يعني بلاصه الليم هنا يعملوا لك العسل، يعني تقدي تعوضي الليم بالعسل ولا بلا ما تعوضي تخلي الليم وتزيدي كذلك ملعقه تاع العسل مع الشاي ديالك. وكاين واحد اخر ما بقاليش اسمه فلو. هذاك فلو يعني خساره، يعني ما راش باقي لي هنا، كنت حابه نوريه لكم. هذاك كذلك يعني كما تجيني لا غريب ولا تعبطني الحمى تاني كمين نشربوه الغدوه يعني النوض، يعني كاني ما كنتش مريضه. عنده حتى هو فوائد كبيره كبيره كما هذا جنجلتي. لكن ملاحظه يعني انا هذه الوصفه تاع جنجن وهذه ما ننصحش به النساء الحامل، لان حتى هذه اللي تنباع جاهزه كاتبين لك يعني حذاري بالنسبه للمراه الحامل، ومن الافضل انها تستشير الطبيب ديالها. يعني من الاحسن حتى تسقسي الطبيب ديالك باش تقدري تشربي جنجن، على خاطر كاين اللي يقول لك معليش وكاين اللي يقول لك لا ماشي مليح للمراه الحامل. ومؤخرا سمعت حتى الزعتر يقول لك ماشي مليح للمراه الحامل، والله يعلم. يعني بالنسبه للمراه الحامل لازم تسقسي الطبيب ديالها قبل ما تستعمل الجنجل، يعني جنجل يعني جنجبيل وكذلك الزعتر. والحين نمشيو للوصفه الرابعه، الا ما رانيش غلطه في الحساب. واش نعمل الماء نخليه يغلي. هذه كذلك راكم كامل تعرفوها من المفروض، لكن كاين الاغلبيات كذلك ما يعرفهاش. ونجيب الزعتر، وانا نفضل يكون هكذا حب، ونخليه مع الماء حتى يغلي، ومن بعد نوريكم كيفاش. من بعد ما الزعتر ديالي غلا مع الماء نصفيه بيان سور. نزيد معها عسل ليمون، ونزيد ملعقه العسل باش ما يجيكمش مر بيان سور، ونخلط. وهذا من الاحسن ما تشربيهش بارد، يعني شويه ما سخون ما بارد. وهذا نفس الشيء لازم تكوني في السرير ديالك، وبعد ما تشربيه تغطي راسك غايه الغايه، لازم تدفاي هكذا باش كامل العرق اللي يكون فيك يعني يخرج. وان شاء الله وباذن هذه عن تجربتي حتى انا خاصه، هذا كما نشربوا النوض تخي تخي بيان، يعني الفلو تروح ليك وما حنا نقولوا لا غريب والحمى كل شيء يروح، وتولي باذن الله يعني بصحه مليحه. يعني نتمنى هذه الوصفات اللي عطيتهم لكم اليوم تكونوا استفدتوا منهم، بما انهم وصفات مجربين ومضمونين 100%. انا ما نحبش نحط، كان لي بزاف يبعثوا لي خصني وصفه هذه انا ما نقدرش نحط وصفه ماشي مجربتها سواء انا او العيله تاعي، يعني وصفه مضمونه ما نقدرش نمدها الا واذا كنت متاكده يعني منها 100%، والا اكيد ما نقدرش نحط فيديو هكذا. نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا من الفيديو، وربي يعني شافي الجميع. وكالعاده نقول لكم تبقوا على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا بالف بخير. الفيديو تاع اليوم كما شفتوا في العنوان هو علاج، يعني ما هو علاج تاع الكحه، البلغم، لا غريب كما حنا نقولوا الفلو، كذلك علاج الاكياس الجلديه، يعني الاكياس المائيه اللي تجيك في الجسم في اي مكان. العلاجات اللي راني ماشي نعطيهم لكم اليوم هي علاجات تقريبا كلها طبيعيه ومجربه ومضمونه 100%، يعني عن تجربتي الخاصه او العائله. هذه شحال وانا نقول نعمل هذا الفيديو على واقيلا بلوس دو 6 موا ولا غالب عاد اليوم جاء نهارو. المهم هادو الوصفات كاين اللي منكم يعرفهم بوتيتر نسبه كبيره اللي يعرفهم، وكاين اللي ممكن كذلك اللي اول مره يعرفهم. لكن ناكد لكم ونعاود، وان شاء الله وباذن الله هذه الوصفات راح ليكم مصاب اي شيء من هذو الاشياء راح يشفى عليهم. ما نطولش عليكم، نبداو ونشوفوا الوصفه الاولى.
الوصفة الأولى وهي علاج الأكياس المائية. بزاف بزاف يصيرنا هذا الشيء، يجي كيس ويمتلأ يعني احنا كما نقولوا بالكيح بالماء، هذا كيكون ناتج عن ميكروبات يخرجهم الجسم ديالك. هذه الوصفة اللي نعطيها لكم هي وصفة قديمة، أنا وحدة استعملتها نعقل. جاني كيس كنت واقيلا كان عندي واحد 15 سنة ولا كنت صغيرة نعقل، وسفريت به ومشيت عند الطبيب وعطاوني يبالي وداك الكيس يعني بطيت به حتى عطاوني هذا العلاج. والله لا في ليله خلاص في ليله واحده استعملته، يعني الصباح ما نتمأمنش. واش استعملنا؟ حاجه الاولى هي البصله بعد ما تقطعيها الى قطع، يعني اقليها في الزيت. البصله يعني هكذا قطع قليهم في الزيت. هذه الا كانت عندك الجلده تاع الكيس مازال ما طابتش، يعني ما زالت الجلده شويه غليظه ما طابتش وما عملتش هذاك الراس، يعني لازم تعملي هذه في الاول. وهي البصله بعد ما يعني تقليها وتسخن تحطيها على الجرح، هي راح تجيك سخونه راح تجيك سخونه، لكن لازم تستحملي وتخليها فوق هذاك الكيس يعني وغطيها وتبداي تزيري. علاش؟ باش هذاك البصل يمصلك شويه تاع السموم، وفي نفس الوقت هذيك الجلده يرطبها يعني ويردك الجلده يعني خفيفه وباش تنقدر كما احنا نقولوا تعمل الراس ولا تنتقب بكل سهوله. هذه بالنسبه الى كانت عاده ما عملتلكش هذاك الراس. من بعد هذه الاولى بعد تعملي هكذا تمشي تجيبي العسل، من الاحسن يكون العسل الحر ولا هذا العسل الشفا. تجيبي العسل الشفا وكذلك نجيبوا الزعتر. هاكم كامل تعرفوه الزعتر عنده فوائد كبيره. الزعتر نرفد هكذا، نجيب قطن هكذا تحليه تحطي فيه ملعقه تاع العسل لحساب الكيس اللي عندك، قطن كبير صغير. وتجيبي كذلك هكذا شويه هكذا تاع الزعتر وتحطيها هكذا، وتحطي هذا الخليط بالقطن تحطيه على الكيس، على احنا الكيس اللي راه عندك، وتزيري عليه وتغطي هذيك المكان. وان شاء الله وباذن الله يعني غدوه، انا بعد وحده الغدوه لقيت الكيس يعني اخوه وخرج لي كل شيء يعني مصلي، لان هذا الفائده تاعه يمص كامل السموم وما يخليلكش الاثر، يعني يحاول يمص كامل السموم اللي كانوا في ديك المنطقه. وتزيدي تكرري العمليه يعني حتى نهار يومين ما كاش مشكل. علاش؟ باش تتاكدي باللي هذاك الكيس ما بقالكش يعني فيه السموم ولا الميكروبات الداخل، لان فائده العسل والزعتر هو انه يمص جميع السموم والميكروبات اللي تكون موجوده في هذاك الكيس المائي. وان شاء الله وباذن الله راح ترتاحي عليه. المهم كما قلت كي تستعملينها ما نجحش معك يومين لانها مضمونه وناجحه. انا بعد وحده نجحت معايا في اول تجربه، يعني نهار اللي عملته الغدوه خلاص والحمد لله الى حد الان ما زادش ولا لي. هذه بالنسبه للعلاج الاول. العلاج الثاني هو فيما يخص الكحه او البلغم. كما راكم تعرفوا كامل كان يقول لك العسل كذلك هذا معروف تاكلي معلقه زوج الكحه تخفف عليك. زيت الزيتون لكن كاين تاني بزاف اللي ما يقدر لهاش. وكاين كذلك راكم كامل تعرفوه دبس التمر. هذا الدبس التمر عنده بزاف تاع الفوائد، سواء فقر الدم يا شوفي يعني في كما احنا نقولوا المفاصل، في الكحه، في الوزن اللي عندهم ناقصين في الميزان يحبوا يسمنوا ياكلوه، خصوصا المراه الحامل لازم كل يوم الصباح تاكل ملعقه زوج، لانه معروف على المراه الحامل تصاب بفقر الدم. عنده بزاف يعني نعيا ما نحكي لكم على الفوائد تاع دبس التمر ما يكملوش. يعني اللي ما يعرفوش هذه المعلومه نقول لهم هذا لازم يكون عندكم في البيت وما يخطاكمش. اما العلاج يعني اللي انا كذلك جربته مؤخرا كانت فيها الكحه ما كنشتروه، حتى قالت لي صاحبتي هي فلسطينيه قالت لي الحل الوحيد الا كي حبتها وتروح لك، وانا راحت لي سبحان الله راحت لي مباشره. وهي تعرفوها كامل الطحينه والطحينه كاين اللي تنباع عندهم واجده وكاين اللي ما تنباعش، واللي ما تنباعش
راكم كامل تعرفوا تخدموها برك بالسمسم يعني الجنجلان. بعد ما تحمصيه تزيدي معاه شويه ملعقه زوج تاع الدقيق، وتزيدي معاه الزيت، وتزيدي عاود تطحنيه للمره الثانيه. راح تتحصلي على هذه الطحينه. حنا تنبع عندنا واجده. واش تعملي انت؟ ما تحاوليش تاكلي الطحينه كامل، تحاولي ترفدي برك هذاك الزيت اللي يجي الفوق تاع الطحينه، هذا الزيت تاع السمسم. هذا الزيت تاكلي ملعقه زوج حتى ثلاثه. هو كاين اللي ما يقدلوش، ما انا ما قديتلوش، كليت ملعقه واحده برك والحمد لله يعني راحت لي الكحه مباشره وما زادتش ولات. يعني ترفدي هذاك الزيت الفوقاني كما قلت لكم ديالها، وتاكلي شحال ما قديتي ملعقه زوج ثلاثه، ولا ما اديتيش تقدري تزيدي شويه الماء من موراها، ما كاش مشكل. هذه يعني عن تجربتي انا الخاصه. كنت الكحه قريب شهر ما راحتليش، وسيختو في الليل تابطني ما تروحش. ملي عطاتني هذه الوصفه ويعني وشربت هكذا كما راني نقول لكم، راحت لي الى حد الان ما ولاتش. وان شاء الله وباذن الله هذا الشيء تاع ربي. بيان سور نتوما تاني اسيو تجربوها ورجعوا لي الخبر، لان الطحينه عندها بزاف تاع الفوائد. والوصفه الثالثه وهي على الفلو لاغري بالحمى ولا الكول، كل واحد كيفاش يسميها، خصوصا الموسم اللي انا فيه الحال راه يتبدل، خطره شويه سخانه خطره برد، كامل يسبنا هذاك الشيء. هنا نعطيكم هذه الوصفه وثاني هذه بزاف اللي يعرفوها. وهي واش تعملي؟ انا نربي هنا شويه تاع نجيب الطبسي، نجيبو الجنجبيل ولا جنجر، حنا نقولوا له جنجر هنا جنجبيل، وتربيه لانه عنده بزاف حتى هو تاع الفوائد. هاني عملتها بالمقلوب جو كخوا وي تقدري تخدمي كميه كبيره وتوجديها، يعني تربيه وتعمريه هكذا في قاروره ولا قنديله وتخليه اكوطي في الثلاجه بيان سور، ولا تستعملي على حسب الكميه اللي راكي حابتها. انا نحاول نربي الدخلاني برك، ما هي حتى القشور وعنده فوائد كبيره جنجبيل. فوالا واش نجيب كذلك؟ نجيب الشاي، هي النعناع الاخضر من الافضل. انا برك راني ماشي نعمل لكم تجربه، راني عامله لابتون، لكن انتم تستعملوا النعناع الاخضر يعني النعناع الطبيعي. تكبي بيان سور الشاي تاعك ولا النعناع ديالك تكوني غليتيه مع الماء، ومن بعد نمشي نجيب ملعقه ولا حتى زوج تاع الجنجن نضيفهم مع الشاي ديالي، ونزيد معاه عصير الليمون. ونخلي الخليط ديالي حتى يبرد، يعني يدفى شويه عاد باش نشربوه. هذا ننصح به، يعني ملي تشربيه تكوني في السرير ديالك راكي يعني خلاص ما تزيديش تنوضي وتغطي راسك، يعني تدفي راسك غايه الغايه وتشربي هذا ان شاء الله وباذن الله راح ترتاحي كذلك عليه. اما اللي ما يحبوش يخدموه، حنا ينباع عندنا هنا جاهز، وهو يجيب هذا الشكل جنجن تي، ويجي كذلك تعملي يعني واجد، هو برك تسخني الماء ولا تسخني الحليب، ويجي ساشي هكذا وتخليه يعني اما تغليهم للزوج اونصومبل ولا تحطيه برك وتخليه حتى يذوب هذاك اللي هنا تاع كما حنا نقولوا لو تي. هذا كذلك نفس الطريقه وتشربيه، يعني بلاصه الليم هنا يعملوا لك العسل، يعني تقدي تعوضي الليم بالعسل ولا بلا ما تعوضي تخلي الليم وتزيدي كذلك ملعقه تاع العسل مع الشاي ديالك. وكاين واحد اخر ما بقاليش اسمه فلو، هذاك فلو يعني خساره يعني ما راش باقي لي هنا، كنت حابه نوريه لكم. هذاك كذلك يعني كما تجيني لاكريب ولا تعبطني الحمى تاني كمين نشربوه الغدوه يعني النوض، يعني كاني ما كنتش مريضه، عنده حتى هو فوائد كبيره كما هذا جنجبتي.
لكن ملاحظه، يعني انا هذه الوصفه تاع جنجن وهذه ما ننصحش به النساء الحامل، لان حتى هذه اللي تنباع جاهزه كتبين لك يعني حذاري بالنسبه للمراه الحامل، ومن الافضل انها تستشير الطبيب ديالها. يعني من الاحسن حتى تسقسي الطبيب ديالك باش تقدري تشربي جنجن، على خاطر كاين اللي يقول لك معليش وكاين اللي يقول لك لا ماشي مليح للمراه الحامل. ومؤخرا سمعت حتى الزعتر يقول لك ماشي مليح للمراه الحامل، والله يعلم. يعني بالنسبه للمراه الحامل لازم تسقسي الطبيب ديالها قبل ما تستعمل الجنجل، يعني جنجل يعني جنجبيل، وكذلك الزعتر. والحين نمشيو للوصفه الرابعه، الا ما رانيش غلطه في الحساب. واش نعمل الماء نخليه يغلي، هذه كذلك راكم كامل تعرفوها من المفروض، لكن كاين الاغلبيات كذلك ما يعرفهاش. ونجيب الزعتر، وانا نفضل يكون هكذا حب، ونخليه مع الماء حتى يغلي، ومن بعد نوريكم كيفاش. من بعد ما الزعتر ديالي غلا مع الماء نصفيه بيان سور، نزيد معها عصير ليمون، ونزيد ملعقه العسل باش ما يجيكمش مر بيان سور، ونخلط. وهذا من الاحسن ما تشربيهش بارد، يعني شويه ما سخون ما بارد. وهذا نفس الشيء لازم تكوني في السرير ديالك، وبعد ما تشربيه تغطي راسك غايه الغايه، لازم تدفاي هكذا باش كامل العرق اللي يكون فيك يعني يخرج. وان شاء الله وباذن الله، هذه عن تجربتي حتى انا خاصه، هذا كما نشربوا النوض تخي بيان، يعني الفلو تروح ليك، وما حنا نقولوا لا غريب والحمى كل شيء يروح، وتولي باذن الله يعني بصحه مليحه. يعني نتمنى هذه الوصفات اللي عطيتهم لكم اليوم تكونوا استفدتوا منهم، بما انهم وصفات مجربين ومضمونين 100%. انا ما نحبش نحط، كاين اللي